السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا لاباس، اموركم هانيه والصحة بخير. جيت نشارك معكم فطوري اليوم هكذا باش تدوا افكار. اول حاجة بديت نديرها التحلية. جبت الحليب مع زوج مغارف سكر، زوج مغارف نشا وزوج كاكاو، وقعدت نحرك بارد في بارد. من بعد حطيتهم يطيبوا هكذا حتى تعقد لي la crème هذيك. البنات لازم التحريك المستمر. بعد ما وجدت الله يبارك وعقدت، زدت عليها الشوكولا، انا زدت 100 غرام. من بعد زدت حركت حتى ذابت هذيك الشوكولا، وجدت les verrines تاعي خليتهم بردوا. بعد ما تنحت منهم السخانه لحتهم في الفريجيدير. انا اليوم الفطور décidé ندير cordon bleu. جبت السكالوب تاعي رحيته، زدت معاه الملح و les épices، خلطت كلش في بعضه وجيت باه نشكلهم. كنت وجدت papier film، حطيت السكالوب هذاك فوقو كما راكم تشوفوا، عاونت يدي هكذا بالماء باش تسهل عليا الخدمة. درت الفرماج، البنات تقدروا تزيدوا poulet fumé الا كان تحبوه، ومن بعد سكروه كي شغل راكم ديروا في les soufflés، تقفلوه مليح ونحطوهم في ال congélateur هكذا باش يبردوا ويشدوا رواحهم، باش من بعد يساعدونا في الخدمة، يسهلوا علينا. في جهة واحدة اخرى جيت ندير une sauce blanche، حطيت بصله، les champignons تاعي، الثوم، وخليتهم يتقلاو مع الملح وفلفل كحل مع الاخر خلاص حتى يعني يطيب لي هذاك الشامبينيون باش نزيدو la crème fraîche ونخليوها تعقد. في جهة واحدة اخرى حبيت ندير كمرافق الروز. واش استعملت فيه؟ انا درت جلبانه، زيتون مقطع، زروديه، سكالوب، بصله وثوم، حطيتهم يتقلاو مع بعضهم، bien sûr الملح. من بعد نزيد نجي ندير les épices تاعي. البنات هنا استعملت القزبر، فلفل كحل، توابل الدجاج، و la base البنات هنا هي الكركم باش نتحصلوا على هذيك la couleur، وزيد فيه فوائد بزاف البنات. انا نستعمل بزاف الكركم في وصفاتي. كيما قلت لكم نخلي كلشي يتقلى مع بعضه، ومن بعد نجيب الروز تاعي. انا استعملت كيله، غسلتها شحال من خطره وزدت حطيتها معاهم هي تاني، تقلى كلش في بعضه. من بعد جيت مرقت بربع كيلات تاع الماء، خليتهم على نار هادية هكذا باش يطيب الروز في راحته، ما نزربوهش باش يجينا من بعد كل حبه على اختها كيما راكم تشوفوا. ومن بعد جيت وجدت la farce تاع البوراك، كنت درتو اليوم بسكالو مع ال fromage، la crème fraîche. ما كثرتش les épices، استعملت فقط الفلفل الكحل والملح. في جهة واحدة اخرى تقليت les frites، قزمتها، درت فيها انا البنات الملح و les épices تاع الدجاج والاعشاب العطريه، هذه كنصيحه رايحة تزيد بنه يعني ما شاء الله في الفريت تاعكم. بعد جيت باش نوجد لك cordon bleu تاعي، كنت درت الفارينه في طبسي، البيض، la chapelure تاعي زدت لها les épices البنات باش تجي مليحة والملح كما راكم تشوفوا في الفيديو. جبت les boudins تاعي هادو، عقبتو في الفارينه، زدت في البيض و la chapelure، كملتهم في ثلاثة. في جهة واحدة اخرى كنت سخنت الزيت وحطيتهم يتقلاو على نار هادية، يعني خداو وقتهم في الطياب هكذا به السكالوب تاعكم نقصوا النار البنات باش يطيب هكذا. حطيتهم وقعدت معاهم حتى وجدوا لي، يعني تحصلت على واحد la couleur البنات بسم الله ما شاء الله تهبل. وشوفوا كلش موضح يعني في الفيديو. شوفوا لي هنا بعد ما قطعته جا مفرمج يعني ما شاء الله، و la couleur ما عندي ما نهدر. جيت انا باه نوجد ال plat تاعي، جبت طبسي درت فيه الروز، les frites، زدت هذيك la sauce fromagère ودرت فوقها ال cordon bleu. شوفوا يعني بسم الله ما شاء الله. كانت هذه الطاولة تاعي، البوراك، la soupe والسلطة. الحمد لله يا ربي، وان شاء الله ربي يرزق جميع واحد. كما راكم تشوفوا فطرنا والحمد لله، نيطويت الحالة. جيت هنا درت la crème chantilly مع crème dessert وشوية chocolat à tartiner، طلعت كلش في بعضه. جيت درتهم هنا في la poche باش ندير des rosaces فوق التحلية هذيك. البنات هنا يستعملوا اي شكل يعني يساعدكم، والتزيين يقعد اختياري، تحبوا تخليهم simples ديروا واش يخرج عليكم. ولا هنا البنات ما بقى لي غير نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، وما تنسوش اذا عجبكم الفيديو like واشتراك باش تكبر عائلتنا، والسلام عليكم.